خالتي صفية جات تخطب لوليدها نسيم. مرحبا بكم. خالتي عيشة رحبت بيهم في دارها. هذه هي أحلام، تقرأ في الجامعة وغير هي اللي قايمة بالدار. نغسل يديا، وين salle de bain؟ وش سر هذا النقاع؟ السر راهو عند بنتي أحلام. توب جافيل الجديد بتركيبته الفعالة يطهر، يبيض، يقضي على البكتيريا ويزيل البقع. طفلة توب. توب جافيل الجديد، دارك ديما نقية، عائلتك ديما هانية. طاطا طاطا، شنو هذا؟ حليب. وش الحليب؟ حليب. لا لا طاطا، احنا نشربوا حليب رامي، وعلى بالك على خيرنا حليب رامي. حيوية، النمو، فيتامينات، بنا. رامي غني بأحسن الفيتامينات ومصنوع في أجود مصنع في الجزائر بتقنيات ألمانية حسب المعايير العالمية. الحليب رامي. يلي ساكن في الكوزينة يطيب وعمره ما يمل، يحوس على شلاضة بينا وشنو هو الحل؟ مايونيز مستر، طبعا مستر هو الحل، هو الحل. واللي يموت على الخرجات باش ياكل اشهى المأكولات، فريت، همبرجر، بيتزات، وشنو هو الحل؟ كيتشب مستر، طبعا مستر هو الحل، هو الحل. واللي عرض كل اصحابه وفي الشغدة تلاقى احبابه، والمشوي على الباربيكيو وشنو هو الحل؟ موتارد مستر، طبعا مستر، مستر هو الحل. الماكلة ناقصة بنا، زيد مستر وتهنى. مستر c'est super. قدامي ريح، جيت في وقتك في الشباب. وش راك دير؟ أنا سناكي. راه حبه. هاك. علي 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 يا سامي، اكون داك ليلة تقرميش. خرج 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 خرج. تو وش حبيت؟ أنا سناكي. أنا شوية. يا وديرة. يا خديجة. هذا قعدتين. يا ابني احبس احبس. سناكي. Can't stop eating. السلام عليكم جاري، حبيت نسقسيك الطوموبيل ديالك وراك تبيتها في ال chambre ولا في الصالون؟ هذا كاع كروستي. على بالي هاي كروستك، علاش قلت لك انا ماشي كروستك؟ لا لا، هذا produit كروستي هو اللي نقى لي كروستي. كروسي ينظف، يحمي ويلمع سيارتكم من جميع الرواسب. مع les produits كروستي ما نتحيرش على كروستي. كروسي افضل منظف للسيارات. Kasba İstanbul. Gerçek ustaların ellerinden. مع توب سول فريشور لافاند، عطر جميل يغزو منزلكم. توب سول ينقلكم إلى عالم آخر من الأحاسيس. هذا البرنامج برعاية رامي. ولكن أحيانا فقط زبدة الراعي تكفي. زبدة الراعي مأخوذة من أجود المراعي. سناكي. Can't stop eating. عرض خاص، عمرة مجانية لكل 4 معتمرين. اتصلوا بنا على Boutique du Voyage. ميلي. أمال ما تعرفش ستوب، مبيد حشرات فعال جدا لا يحتوي على غازات ضارة. ستوب، حل واحد لزوج مشاكل. عمي ذا حبيب زرق وعنده هراوه مشي normal. حبيب ماشي حبيب يا ودي، كيف كيف حبيب ولا خبيب. نحكي لك هذه سحنون، انا هذا خبيب هذا خطره جاي يوكلني من وذني، كان يوطريني عندي. يا ودي بصح يسكن في الروس. كنت نوطريني في السكايب. ولد عمي في السكايب كاين البرد. سكايب تاع الروس. ايه تزيد تسقسيني ندرج لك فوق وجهك. ايه صح سحنون، انا قبيح بزاف. قول والله قبيح. ولد عمي حاجيني الحاجيات تاعك الشابين. عباك سحنون، انا نحب نحكي لك هكايا شغل نحسك خوك. لا لا فاميلتك، شغل عدويا، شغل نكرهك، نحبك كي نكرهك. انا يو قبيح بزاف سحنون كيما قلت لك، ضارب بزاف ناس، ضارب ما تخلاص سحنون. حنا شحال في الجزائر؟ 45 مليون، 400 تضرب ب 15 مليون يروحوا غلاط. سيبني وش ندير؟ نهرب من الدبزه، ما نقعدش كاع ما نريحش، خاش نحقر حقار انايا. على بالي شفتك vitesse بزاف انت ولد عمي. انا خطره ضربت tribune complète، ضربت tribune كاع. حوجي كيف صرات؟ كيفاه؟ رموا fumigène حبوا يشعلوا ستاد. تريحوا ولا ما تريحوش؟ لا لا. تريحوا ولا ما تريحوش؟ لا لا. قلاو هذاك التقليد يا سحنون. واعر. نضرب نقول لك كيف عليها وحبست الدبزه. ولد عمي بصح نقول لك حاجة، علاه تهرب وتبكي في الدبزه؟ يغيظوني الناس سحنون، قلبي حنين، قلبي حنين fort. انا خطره واحد كنت حندرز فوق وجهه سحنون، لحقت ليه غاضني مسكين غاضني، قال لي خليني نضربك، خليته يضربني، حفزت لي هكا فوق وجهي، خليته عليه حنين. ولد عمي حنين مسكين حنين. زيد لك حاجة سحنون. ايه بوي كان كسرته في الفيلم بالك تهدر. ما تجيش تشك صباعك في فمي كي توكلني. ولد عمي بس سقسيت سكامبو ولا تمرق منه؟ انا نمرق من سكامبو. علاش تجاوب صاحبي؟ اسمع ومن بعد حسابك معايا، امشي dégage. انت مريض تايو، سكامبو تاع السقله ذراري. انا وليد عمو صعيب شغل داير له كوستو هكذايا. اصبر سكامبو يحاجيني ومن بعد يهضر معاك. زعما تخلع فيا بسكامبو، زعما واقف سكامبو كذايا باكا ما تبهلل يا جميل، باكا ما تبهلل، زعما تضربيني على الظهر كذايا. راك تقربع. سكامبو ريح خويا، واش راك لاباس؟ تفضل روح دنا العيد. ريح تفضل. كيف سكامبو؟ واش الكلمة لاباس؟ على الكلمة سكامبو واش درت لك انايا؟ 200 تاع سيد تاع السمانة اللي فاتت وين راهي؟ عطيتها له. تكذب. سقسي. Déjà ما كانش اللي يجوز منا. علاه وقيل حمت باباك. وانتي ما تعطيناش numéro نجو نخطبوه. ماشي انت يا تجي تخطبني مهبول. ايوا واش خصني انا؟ خصك كلش، خصك كلش. من نجيب لك انا 200,000 في سكامبو، انا ما عنديش. انا على الفراق ما عنديش، انا تشكيتك من تخرجها ما تزيدش دراهم. تكذب. سقسي هذا يقول لك. والله لا عنده. راك sûr؟ اني sûr. وقف نوض. نوض ولا نوقف؟ نوض واقف. نوض واقف، واقف نايض. ايام. طلع يدي. بنقصرها معك تاني. دوشها. يا سبحان الله، شفت بنادم كي يديرها مليحة سحنون، هذه كاع الجوزه اللي عاونتها الصباح. سبحان الله حتى ربي رزقني بالدراهم. وحده زوج شتشو هذا. يعطيك الصحة عمي سكاكو. ايوا هذه 200,000 تاع السيد. ريح ريح جلوس ريح. مشي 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 خلينا نروحو. ابسي هي تجوز تي امشي. شوف حقار نتايا. دوك تشوف، دوك نشوف نروح نجيب لك عليلو يا الحقار. ايه ماما انا نجيب لك عليلو. ايه جيب عليلو تاعك، انا هنا نتسنى. السلام عليكم سكامبو، واش راك لاباس؟ او ياسمين راكي مليحة؟ لاباس راكي مليحة الحمد لله يا ربي، وانت راك مليح؟ لاباس الحمد لله. ما كنتش تباني في الحومه. راك تعرف القراية، الشغل، الدار، سحنون، عليلو. هذا البيلوكش ما يدير لك درجلو على راسك. لا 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 دوكا راني مسحقاتو. يعطيك صحة خويا سكامبو. يا ودي اخوك. والو ود عمي هذا هو التسقليش تاع السطاد. طب نشوف نجيب له عليلو. سنيني شتي ريحتنا ولات كاع سردين، انتي جوزتينا هاد الحومه. معليش دوك نروحو نبدلو نعيطو لعليلو. سحنون نوض نوض يلا، خاف خاف نوض. اسمع انت راني مسحقاتك عليلو، على بالك les soldes راهم دايرين حقله. وانا واش دخلني؟ ايه دير بليا، عطيني 500,000 نسحقهم déjà باش نروح نشري. اذا تلاقيتي ب 500,000 سلمي عليها بزاف بزاف، قول لها قال لك عليلو متوحشك fort. اسمع ما تمدليش. ما عنديش، zéro دينار. اكشي اوقف. نوقف دوكا؟ اوك شوية اوقف. قيام. طلع يديك. طلع يديك. هذا هو شنو؟ دراهم. والتريكتور هذه تعمل تاعي، خليها لي سكامبو يا حباب. شتو سحنون. صحيت سكامبو. وحدة زوج ثلاثة أربعة خمسة. أيوا سبحان الله طاحوا حساب عليلو. شديت شو ياسمين؟ صح أخويا سكامبو. عليلو خوك. أري لهنا، أري لهنا، أري لهنا. عمبك سعوة قيلو مهبولة تيو. دراري صغار كنت داير له كوستو، على بالي بلي روح يبكي وتما تنقصر معاكم. راني هدرت ندقر بلال. واش تميزي كيف سحرتها؟ ها؟ ليلو اسمع انت ما تجيش بقى الكروسه تاع السيد مقبله هو يستنى. خلاص دوك نجي. ايوا اسمح لي ديروه. اصبر سكامبو نجي نغلق الباب. ود عمي حبه قفريطه مشمخه. اي لهنا اي لهنا وش الالف راك صفراء اللي متشبه لوالو. نقول لك حاجة ما يخلعنيش سكامبو ندرز عليه. سكامبو عليلو يولي كل فكرون كيشوف سكامبو يمرق. شتو كيفاش يمرق؟ يولي يغلط معايا نعيط سكامبو سكامبو. ياسمين يا حبابك ما تغطيش خلينا منه. شتو كيفاش؟ الو كيف جوني ما فهمتش انايا. ما تجيش تذكر سكامبو جا ليا للدار وقف لي في صدري دالي كاع درام ما توقفش معايا. ما زدت في la voix تاعك تاع بري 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 كيفاه؟ ايه سمتا ما نصيبكش طولة يا طولة كبير وبهلول. تمشي صاحبي اناني معاديك، تمشي صاحبي. علينا واش بيك واش بيك؟ والو كيفاه؟ تبلاونا حقرونا وحوزونا. خديجة شكون هذوما؟ وينتا وكيفاه؟ دوكا جينا مولين من حومة السردين قالوا لنا عاودوا رجعوا من جيتو. على نتوما وين كنتو؟ كنا في ال marché. وانت كيف تروحي ال marché وما تقوليليش؟ واحد فيهم قال لي عطيني ال numéro. كنتي تعطي له ال numéro بالك سيدنا وحلال. وكي قلت له ما تمدلكش قال لي سكتي يا المزعوقه. يا حي عليا قال لك مزعوقه. نكرفص له عينيه نكرفصهم له. وهذا كيف هذا كيف يقول لك مزعوقه؟ خلى كاع الزعاقه هذه يقولها لك ليك. عمى. شكون عمى؟ وهذا السيد قلت له باللي نتوما تعرفوا عليه وجيرانو. ايه كي قلنا له زاد كمل علينا وقالنا روحوا جيبوا عليلو تاعكم حاوزنا. سما ما خافش مني. يسمى هذايا ما على بالوش واش راح يصرالو. خديجة وهذا اللي ما على بالوش كيف راح ينضرب. راكي عارفه شكون اسمه كش حاجة. سمعت واحد من صحابه عيط له فرططو. يا يما. فرططو oui، قبيح شوية fort. كان يقرا معايا في l'école تاع les parkingueurs. دوك واش دير له؟ دوكا خديجة حتشوفي عليلو 17 سنة اللور، قباحه لا نهاية. دوك نقول لكم كيف ندير له. انا فرطت يقول عليا مزعوقه ومخلي مريم لي صح مزعوقه، بصح ما تخافش دوك عليلو يجيب لي حقي، malgré على بالي بلي كف ما يلاقيش. واش السردين كيف الصوريط؟ خرجتو من ماء ومالح، نضربوكم بالفارينه في المقله، يا حي عليا. بس التبهليل تاعك علينا، واش تسحق؟ واش نسحق؟ تايا حبه السردين مشمخه خارجه عيانه من الماء، ما تخليش خديجة تجوز. خديجة هذيك المزعوقه. تقلقوش ما تقلقوش ما تقلقوش. شكون هو مقلق؟ شوف معاه. شوف حبيت نقول لك حاجة، لو كان ماناش بالبلايخ تخلص مال موديل جديدة ويرولي لعب بزاف ميكياتو. دوك وين نبداو؟ بدا supporter تاع كابتن ماجد ما طلطك في سازوكي. شو شلاغ موجو؟ واش جوني؟ زعما شغل اللي يتحاماو كاع نتحاماو صاحبي، خاطر انا عندي الرجال في ظهري ندير هكا الحومه هذه تروح كاع ولا لا لا. كيفاه؟ عمي يا حبابة كمل. شوف ما نضربكش وحدك، يقولوا حقروا نضربك قدام الناس. كيف هذه؟ خرجالي راس راس ال premier mars. ال premier mars le 22 نعفسلك فوق راسك. هذا راسي وجعتني شوية، ما كاش مشكل، تلاقاو le premier mars le 22 وجيب معاك هذو الصاوري. يا بدا تسيلو ما تنساش بلي اختك. فرطتو ما حبش نحقرو في حومتو، قول لي علاه؟ خاطر كان ضربتو ندير له عرس في وجهو، راك فاهمني؟ وشني قال لي؟ combat boxe le premier le 22. وشني انا ما نعرفش boxe، ولا غير نعرف boxe، ولا ما نعرف boxe. وشني جدي قبيح في ال boxe، لازم هو يونطرينيني. واش كاين فرططو؟ تحوس عليا؟ راك تحوس عليا؟ Kasba İstanbul. Gerçek ustaların ellerinden. ميلي. Boutique du Voyage تنظم وجهة سياحية جديدة خارج الوطن، بلغاريا. هذا العرض خاص بالعائلات. Snacky Can't stop eating. ولكن أحيانا فقط زبدة الراعي تكفي. زبدة الراعي مأخوذة من أجود المراعي. قدم لكم هذا البرنامج برعاية رامي. مع توبسول fraîcheur lavande، عطر جميل يغزو منزلكم. توب. توبسول ينقلكم إلى عالم آخر من الأحاسيس. قدامي ريح، جيت في وقتك في الشباب. وش راك دير؟ أنا سناكي. راه حبه. هاك. علي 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 يا سامي، اكون داخلين لا تقرميش. خرج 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 خرج. تو وش حبيت؟ أنا سناكي. أنا شوية. يا ودي يا خديجة. هذا قعدتي. يا ودي احبس احبس. سناكي Can't stop eating. يلي ساكن في الكوزينة يطيب وعمره ما يمل، يحوس على شلاضة بينا وشنو هو الحل؟ مايونيز مستر، طبعا مستر هو الحل، هو الحل. واللي يموت على الخرجات باش ياكل اشهى المأكولات، frites، همبرجر، بيتزات، وشنو هو الحل؟ كيتشب مستر، طبعا مستر هو الحل، هو الحل. واللي عرض كل اصحابه وفي الشغدة تلاقى احبابه، والمشوي على الباربيكيو، وشنو هو الحل؟ مودرن مستر، طبعا مستر، مستر هو الحل. الماكلة ناقصة بنا، زيد مستر وتهنى. مستر c'est super. رامي حكي مليح. خالتي صفية جات تخطب لوليدها نسيم. مرحبا بكم. خالتي عيشة رحبت بيهم في دارها. هذه هي أحلام تقرأ في الجامعة وغير هي اللي قايمة بالدار. نغسل يديا، وين ال salle de bain؟ وش سر هذا النقاع؟ السر راهو عند بنتي أحلام. توب جافيل الجديد بتركيبته الفعالة يطهر، يبيض، يقضي على البكتيريا ويزيل البقع. طفلة توب. توب جافيل الجديد، دارك ديما نقية، عائلتك ديما هانية.